أصدقائي في رحلتنا نحو شمال المملكة وفي جزئها العشرون. الجزء العشرون خصصناه من النقطة سد واد لاو نحو أقشور، تقريبا لمسافة 10 كيلومترات من البهاء والمناظر السارة التي تبعث السرور والتي تسر الناظرين. فرجة ممتعة أصدقائي، نلتقي في نهاية الفيديو.
شكرا لمتابعتكم للفيديو. إذا أعجبكم المحتوى لا تنسوا أن تضغطوا على لايك واشتركوا في القناة وفعلوا زر الجرس لكي يصلكم كل جديد أول بأول. اكتبوا آراءكم واقتراحاتكم في التعليقات. نلتقي في فيديو آخر. سلام الله عليكم.